بدأنا بقى تجهيزات الشتاء وتجهيزات المدارس. توضيبات الشتاء بقى اللي بالنسبة لي متعة، اللي هو لما باجي انضف للشتاء ده يا سلام، ببقى ايه ده، الدنيا ربيع والجو بديع بالنسبة لي. تعالوا بقى قبل ما اخدكم في دوكة كده معايا، تعالوا اوريكم ايه اللي بيحصل ان ده إيه. كانت بقى هدوم وكراكيب وليله كبيره قوي من حاجه عموري، وكان انا بيوريني سنانه ان سنانه وقعه، وكنت بوريكم ان انا جبت لهم بتاع ده حلاوه المولد. ربنا يقدرني ويرزقني برزقهم يا رب، وراضيهم دايما ما يتحوجوش ابدا لحد. هنا كان عندي التيشيرت ده كان عليه بقعه، وكان عندي اللي هو السبراي ده البخاخ ده. شفت حد بلوجر نزلت عنه انه هو فظيع اسمها ايه، في البقع، ومريب ورهيب. وقالت بترش على الحاجة وهي ناشفة، وبعد كده بتسيبها مش فاكرة كام ساعة بينشف المادة دي، بتنشف هي ما نشفتش ولا حاجة، بتبقى زي ان هي بتبقى زي الصبغ كده، بتنشف على البقعة فبتفركيها بتعمل، وللأسف طلع بتنجان. ما تصدقوش اللي بيحصل ده يا بنات، والله العظيم ما عمل حاجة اطلاقا. مشيت وراها وللأسف كله بتنجان. دخلت دلوقتي هنا الأوضة بتاعت ولادي. طبعا انتوا شايفين فوق الدولاب في ايه، كراكيب في كل مكان، لعب في كل مكان. فانا حبيت ان انا اعمل تعديلات، وحبيت اوريكم فكرة بس ان مجرد لما قلبت اوضة وما شلتش تحت السراير لسه، قلبت اوضة واحدة، الدنيا عملت معايا ازاي. متخيلين؟ الصالة بقت كلها كراكيب، أوضة الأطفال كلها كراكيب، مش عارفة أوديها فين. طب لما الدنيا كانت ملمومة ما كانش فيه كل الكلام ده، الدنيا كانت زي الفل ما فيش حاجة. المهم هنا كنت خلاص بقى فضيت ولميت الدنيا كلها، وفضيت الدولاب طبعا، وفضيت البتاع ده اسمه، كنت هنا بفرد الجواكت عشان اشوف لو في جواكت مطربه ولا حاجه، كنت بشطفها تجهيزا للشتاء بقى وكل الكلام دوت. فكنت بمسح بقى الارضيات بتاعه الدواليب. كنت هنا بشوف الجاكيت ده وبقول انا راكناه ليه. فكنت بقى برتب بقى الدنيا وبشوف ايه اللي موجود جوه الدواليب وكل الكلام ده. طبعا انا لفيت الدولاب مكان البوفيه، والبوفيه مكان الدولاب. عايزه اقول لكم يا بنات ان ادى وسع كبير جدا في الاوضه، وادى شكل حلو قوي قوي، تحس الاوضه بقت الطف بكتير. هنا كنت بمسح مكان ادراج البوفيه، بلمعها من جوه، بشيل من عليها التراب. طبعا انتوا عارفين الاماكن دي بتبقى صعبه قوي في التنظيف بصراحه، يعني بصراحه مرمطني. لمعته ولمعت كل الليله بتاعته، وشلت لوح الازاز بتاعه. وطبعا ماما ربنا يا رب يديها الصحه ويبارك لها كانت بتساعدني وبتشيل معايا وبتحط معايا. بصوا هنا شوفوا التراب، لان ناحيه البوفيه دي كانت ناحيه الحيطه، وكانت المسافه ما ان انا ادخل ايدي كانت صعبه، ومش من السهل خالص ان انا اشد البوفيه وكده. وكان ده طبعا حاجه مضايقاني جدا، لان فيها تفاصيل وفيها حاجات عايزه تتمسح. لكن الدولاب كنت بدخل الشرشوبه بتطلع زي الفل، مفيش مشكله. طبعا هنا انا كنت مفضيه اصلا الدولاب عشان اقدر ازقه انا وماما، كنت مفضياه، مسحت ارضيه الدولاب ولمعتها، ورحت بقى ايه، على ما نقلت الدولاب كانت الدواليب من جوه نشفت، فبدأت ان انا ارجع الحاجة تاني مكانها. طبعا هنا كانت هدوم عمر وهدوم ولادي، وكانت الدنيا على بعضها. فانا معرفتش افرز اللبس كويس، فكنت بشوف يعني عايزه اشوف عمر ناقصه ايه في اللبس والعيال ناقصهم ايه، فمعرفتش برضو، لان كنت يومها تعبت قوي قوي مش قادره. فعايزه الم الدنيا برضو، مش عارفه، انتوا فاهمين اللي هو انا عماله اشيل واحط وتعبانه. فاللي هو قلت لا خلاص بقى، فجيت ابص لقيت ان انا الشنط اللي كنت اصلا بعبي فيها الهدوم وبعينها تحت السرير صيفي وشتوي وكل الكلام ده اتفجرت كلها وانا بعزل زي ما كنت قلت لكم قبل كده، فرميتها. فاكتشفت ان انا ما عنديش شنط، وهدوم ولادي مش عارفه احطها فين، فاشتريت شنطتين. ان شاء الله هنرتب الهدوم مع بعض ونلمها مع بعض. لان بجد في هدوم كتير تحت السرير، في هدوم في الدواليب، في بقى حاجات صيفي، في حاجات نافعه ليان مش نافعه فريده، وهكذا. فاهمين الفكرة؟ الهدوم الداخلية بتاعت عمر اللي هي الدفايات انا بلبسها للبنات عادي جدا، البناطيل الجينز بلبسها للبنات عادي جدا مفيش مشكلة. هنا كنت انا خلاص طويت الأوضة كلها ونظفت ولمعت الشباك ولميت الأوضة كلها من التراب وكل الكلام ده. شايفين كل كمية الهدوم اللي فوق البتاع دي عايزة تتوضب وتتفرز وتتعان. اللحاف اللي فوق ده عايز يتغسل، لان بنتي كانت عملت عليه بيبي كده، فانا شلته، وعلشان اغسله طبعا لازم الحق قبل الجو ما يعني خلاص بقى يسرقني وما يبقاش نافع. طبعا في حاجات كتيره لسه ان شاء الله هنعملها مع بعض هتشجعكم وتحمسكم باذن الله. هنا كنت جايبه لفه العجوه، قلت لكم ان انا هعمل بيها منين.
طبعا يعني حبيت ان انا اكافئ ولادي واكافئ نفسي بعد الهده والمرمطه اللي اتهديناها النهارده وماما. فعملت المنين، جبت هنا قالب العجوه وحطيت عليه معلقتين 3 سمنه، معلقه سمسم. هدعكم دلوقتي في بعض. طبعا المعلقه دي فككم من الفكسان بتاع المعالق ده، وايدك يا حبيبتي اشطفي ايدك حلو واشتغل الله ينور. بصوا ما جاتش الا كده، انما المعلقه وشغل ده لا ما نفعش معايا. فعجنتها زي ما انتم شايفين كده، هتبقى عجينه، هتبقى زي العجينه زي ما انتم شايفين كده بالظبط، علشان خاطر اعملها. طيب عملت كذا شكل وكذا منظر للمنين. طبعا عايزه اقول لكم ان انا ما عملتش منين، لو قلت لكم بقى لي سنتين انتوا هتقولوا انا كدابه. تخيلوا، يعني الشتاء اللي فات اصلا ما عملتش منين. فعملت المنين ده، فكانوا ولادي مبسوطين بيه، كان طعمه حلو جدا جدا. المهم عملناه ازاي؟ حطينا كيلو دقيق، عليه معلقتين كبار سكر، عليه رشه ملح، واللي هو الكيس الفانيليا، كيس اسمه ايه، الخميره. عايزه انام فمهنجه منكم، الحقوني. حطيت قلبت بقى المواد الجافه مع بعض، وبعد كده حطيت كوبايتين سمنه، كوبايه ونص سمنه ونص كوبايه زيت بس. قلبتهم كويس. طبعا يعني السر والنجاح في الحاجات دي هي بس العجين يا بنات، بس العجين، لان القرقش يعتبر من النواعم زي الكعك والحاجات دي. فانا بسيته كويس جدا، وطبعا كل ما هتبسيه اكتر، ولو انت عايزه تزودي سمنه شويه زودي مفيش مشكله. انا بسيته حلو جدا، وبعد كده رحت بقى عامل شبه الرمله المنديه كده، وبعد كده رحت انا عجناه بميه. ما كانش عندي لبن رايب وقتها، ولا كان عندي لبن اصلا ان انا اروبه، فقلت الجيش قال لك اتصرف مش هيجرى له حاجه، طول عمرهم بيعملوه بميه وزي الفل. سبته 10 دقايق يرتاح يا بنات، المنين ما بيتخمرش. نضفت بقى الرخامه بتاعتي ولمعتها. عايزين نغير الستيكر ده لانه خرم كده مبقاش احسن حاجه. قطعت هنا، فصلت قطعت بقى اسمها ايه العجينه على المقاس اللي انا عايزاه. عايزه اقول لكم ان في غلطات عملتها وانا بشتغل وهتشوفوها دلوقتي، وزي ما قلت لكم قبل كده انا لما بغلط بقول لكم وببين الغلط اللي انا عملته مش بداريه، لان حرام اغش حد ويغلط والحاجه تبوظ منه، الدنيا غاليه والحاجه غاليه فحرام. انا بقى قسمت العجين زي ما انتم شايفين، العجين جميل وطري وناعم في ايدي ازاي، اكيد انتم شايفين يعني. فقسمته زي ما انا عايزه، وطبعا التقسيمه دي كانت كبيره ودي كانت اول غلطه، كان لازم يبقى اقل. لميتهم تاني هنا في الطبق وغطيتهم بكيس بلاستيك علشان العجينه ما تشققش مني. بدات هنا ان انا اظبط دنيتي. دي كانت اول حته عجينه اخدتها في ايدي. بصوا على ما انا خلصت العجين، عايزه اقول لكم ان كان بدا يخمر مني شويه، فكانت العجينه مرنه ولينه وكان خمرانها حلو جدا. هنا فردتها وجبت النشابه بتاعتي، فردت بقى زي ما انتم شايفين. كان المفروض ان انا اقسم دي 2، فاهمين قصدي؟ يعني كان المفروض افردها واروح اسمها 2 او اسمها بالعرض ايا كان. فانا جيت افرد العجينه، فقلت ايه المشكله لو انا برمتها؟ ذكائي قال لي ايه بقى؟ قال يعني لو انا برمتها هتفرد في الايه، في العجينه. بس ده غباء غباء غباء. فالمفروض نفرد العجينه عشان تبقى ماليه كده الايه، الحشو. بصوا تبقى ماليه العجين، نفرد الحشو عشان يبقى مالي العجين. ركزوا معايا، مالكوش دعوه بالهرتله اللي بهرتلها. بص بعد كده مشيتها، انا ما فردتهاش الفرده اللي انتم متخيلين، انا كنت بمشي التعريجه اللي كانت جواها والنصاحه اللي جواها بقى، اللي هو روح الشيف الغبي اللي جوايا بتقول لي ايه، ان انا قال كده يعني هفرد الايه، الحشو اللي جواه. ما تركزوش في الغباء، ركزوا في الحاجه المفيده اللي في الفيديو بس. اختكم غلطت عادي. بصوا هنا كان عندي السكينه اللي هي بتاعت الترط والحاجات دي، فانا قطعتها اللي هي المشنشره دي، قطعتهم زي ما انتم شايفين. والله العظيم بصوا يهيأ لكم ان هي طلعت رقيقه. هتشوفوا دلوقتي قوامها وتخنها وسمكها بعد ما خمرت بعمل ازاي. بصوا يا بنات، كل ما هتخني كل لما هتطلع بصوا مقلبظه قوي، وكل لما هتبقى مش هقولك بقى ترفعها قوي، كل ما هترفعها قوي هتنشف منك قوي في الفرن، هتبقى مرمشه كده، هتبقى بتاع ده اسمه ايه، بقسماط، مش هتبقى منين. فخليكي اللي هو يبقى سمك العجينه، شفتي يعني تخن صباعك كده، هو نص تخن صباعك، وهي هتتخن تبقى في سمك صباعك بالظبط. فاهمين الفكره؟ هنا بقى قلت يا بت بقى، يا بت طلعي الشيف اللي مدفون جواكي بقى كده، صحصحيه، اعملوا له حاله يقظه كده، وروحي بقى اعمليها بالعرض. الله عليا لما بفتكس على رأي جوزي بلاش افتكاسات. ورحت برموها زي ما انتم شايفين. والله العظيم كان شويه منين قمر يا ولاد. طب هقول لكم على حاجه،
لما بعمل الحاجات كده بعفويه وتلقائي وعق وليس كله كويس، الحاجه بتطلع. بصوا قمر عظمه. بصوا هنا عملتها ازاي، والله طلعوا يعني هقعد احلف لكم يا ريتكم جيتوا كلتوا معايا. انما لما بتقعدي تحفلطي في المقادير وتزفلطي في المقادير، طب والله العظيم ساعات بتتحط في الزباله. شفتوا بقى؟ انما لما بخش المطبخ كده، يلا يا بت دوري ايه المقادير اللي عندك، يلا يا بت اعملي، طب ده مش عندك مش مهم، مش الوصفه مش هتقف. والله الوصفه ما بتقف، ما بتقفش. زمان كانوا اهالينا بيعملوا الحاجه كانت بتطلع من ايديهم عسل وزي الفل. خلاص بقى الحوارات بتاعت اليومين دول والمكونات الخزعبليه، لا بص تلاقي الواحده منهم كاتبه الوصفه فيها 16 مكون وتقولك بمكونين بس، مكونين هتعملي مش عارفه ايه يا بنت الكدابه. تخش الفيديو تلاقي 15 مكون جوه يا غاليه، تلاقي تلاقي لا اله الا الله قاعده جوه في المكونات. في يا ولاد الكذب ده. هنا بقى كنت عملت خلاص. بصوا التقطيع يا ولاد فن برضو، امال ايه يعني. بصوا الطبخ ده فن يا ولاد. بصوا طب بالله مش حلوه؟ تشوفوا خمرت بقى. بصوا الخمران كده حلو كده، انا بالنسبه لي بعد ما خمرت كده عسل قوي. بصوا كل التقطيعات اهيت قدامكم، كله علينا كتاجر، احنا عندناش حاجه تستخبى. طلعوا لي اللهم بارك الخمس اسمهم ايه، الخمس صواني دول. سبتهم بقى خلاص تمام ياخدوا راحتهم ويعيشوا حياتهم، ورحت داخله فين؟ قولوا معايا. دخلت هنا البوفيه لمعته. طبعا كان في تراب، مش هنكر يا ولاد انا بقالي فتره ما لمعتش الحاجات الداخليه دي. هتشوفوا معايا، اوعى حد يقول عليا معفنه يا ولاد، ده الصحه هي اللي كانت بعافيه والله العظيم. وربنا موضوع الغضروف ده هو اللي كان مضيعني. الحمد لله، ربنا يشفيني ويشفي كل مريض يا رب، اللهم عافينا ويعافي عن المسلمين اجمعين يا رب العالمين. هنا خلاص لمعت الضرفه، ولميت بقى الضرفه دي عندي بالنسبه لي كل البرطمانات. ايه يا امان البرطمانات الكتير دي، في انت هتبيعيهم؟ لا، البرطمانات دي بتنفعني في مخللات. ساعات بعمل نوتيلا في البيت، ان شاء الله قريب هعملها. زبده فول سوداني، دي الثلاث حاجات انا بعملهم في البيت الحمد لله. طحينه، زبده فول سوداني، نوتيلا، وفي الرابعه اللي هي اسمها الجبنه الكريمي. الاربع حاجات دول بالنسبه لي لما بعملهم في البيت، الحاجات دي ولادي بيموتوا فيهم، ولادي بيحبوا الحاجات دي جدا. وتخيلي 4 انواع بتبقى غموس في البيت. لا انا بالنسبه لي بتبقى النتيجه بالنسبه لي مرضيه جدا. هنعمل نوع نوع مع بعض، عشان انتوا عارفين لو جيت اعمل الاربع مكونات هبيع كلاويه يا ولاد، وربنا هبيع كلاويه على المكونات. فالدنيا غاليه، فخلينا لطاف مع بعضينا. بصوا التقطيعه، اول تقطيعه انا قطعتها، بصوا انا حطيتها لكم، تعمدت ان انا احطها على جنب عشان اوريكم سمكها بقى عامل ازاي. فبالنسبه لي كده قمر قوي. هنا بقى حطيت قلت بقى لازم ادوق، لازم امسي. انا بحب المعجنات والحلويات تبقى سخنه، بحبهم يطلعوا من الفرن اكل منهم. يعني انا لو هاكل وانا بعمل معجنات ما باكلهاش، ما باكلش، بستنى لما بصوا شايفين. بصوا من جوه، وانا بصوا والله يمكن انا عملت لها ايه عملت سيشن للبتاع دي للمنين، عشان كنت محتاره اوريكم قد ايه العجينه فلافي والحشو بتاعها مالي العجينه كلها. لا بجد كانت حلوه قوي، كانت طعمه مقرمشه من بره وطريه من جوه. بصوا احترت اجيبها لكم منين يا ولاد عشان تقولوا عليا بس ان انا مصوره ماهره، امهرتكم هنا في التصوير. بصوا من جوه كان الحشو، كنت بصوا بقول لا الحشو مش هيبقى عامل 400 جرام، كفوا كيلو الدقيق بالظبط حشو، وكانوا زي الفل. اليوم خلاص خلص، دخلت هنا بقى عشان الم غسيلي. بصوا بقى اللقطه دي، ولادي كانوا يومها الصبح كانوا رايحين الدرس. عايزه اقول لكم ان انا صورتهم مخصوص اوريها لكم، لان انا كنت يعني يا رب يسعدكم وولادكم ويفرحكم بيهم يا رب.